خير فلون لهنا المسيح في اليون اليوث تيكل تنيض دعني عندنا غالي كيدون بيان سور تستوي الفيسبوك راهو كنحمد سيدي ربي كنوصومبل كي قاروا سيدي ربي ديال 134 تبارك يا مغلال ديال كل تسوات محمد ينس زكون ديما ديما باش تجيبها كني ظهرها تصبح داكي لو كان نرد الوقتيه فاش نسيرها بنحمد زعما على تصبح داكي هاليلويا سيدي ربي باكي نرتاج جميل باكي نشكر باكي نحمد بالمير ابو ربي في الصبح داكي تنمير غفلانينك بالمير ابو ربي مير رحمينك يلسورو نوفال شاك ماتا سيدي ربي سيدي ربيني ربي الوقتيه الحمدي عند نساعدي ذيك سيدي ربي هذه ربي ذاوين ابو ربي سويس ابو ربي انا نعظم اسميك سيدي ربي الصبح داكي سيدي ربي رسوا ربي لونج الحمدي ناضي الصبح داكي سيس من ميك عزيزنا يسوع المسيح امين هاليلويا نقرب الرياس نتيا سزلت عليا يديك نصرف سنك ما استفلست توسانا نقرب الرياس نتيا سزلت عليا يديك عطفك الرسول فاسنك ما استفلست توسانا شكان الشناوين الشباح بالشام قلب الحمادين أمامي الوان شكان الشناوين الشباح بالشام قلب الحمادين أمامي الوان قلب الحمادين أمامي الوان نقرب الرياس نتيان سزلت عليا يديك عطفك راسول فاسلك ما استفلست توسانا نقرب الرياس نتيان سزلت عليا يديك عطفك راسول فاسلك ما توسانا شكرا للشناوين الشباح للشام كنال
كني تنمرت إني صاحي تويديني ضرب بن حمدينا شكرا لنا تنمرت في العناينيك تنمرت فرح ماينيك سيدي ربي تكل الله يوقفنا تجملتي يسمينيك كل الله يوقفنا نعظم يسمينيك تشد ربنا ذيك تشد مسلك تروحي لنا عينو كي ندينا ضرب بك يا احمد عينو كي ندينا سيدي ربي كي شكر دي سفوق الذي السلي دي الشانينيك سي اسم ربك عزيزني يسوع المسيح سيدي ربي كني تنمرت تيكلت نظام يمي ضرب بنا يثلي ذلنا سيدي ربي اطول تطلق الوا سي ثورا غيلفتا سي اسم يسوع المسيح آمين. الخرف الأول مرحبا يسون عرف عني غروساكي كي عني الفرح ضب القرآن ندنا فرق عني كان أول نسيد ربي يدوان نسلام نتمني ذا ربي عني ذاين عني غير يفكن أكاكي نفوذ لأن عني غير يفكن الجهد أكاكي يثوذاتنا ثان مسيحي معاون دينا عني ثاني مرثنون سلام ربي غفيا اليون ديال اليوث أين فرامون كاكي نبغي الصبح ثاكي تدفرقا يدوان أيلي ديال سن عفو اليون ذاين أموسما إليك تمخلفوض نا إليكم تمخلفوض اتر ديفيرون ستروميث خاطر سيدي ربي يسوى لاغ يوكن يازلا نغال ذاك ذوديس يختار ذاك ذودي مقدس ذاك ذود يعجبس سيدي ربي يعجبس ومغلال سيدي ربي اني لين ذيلس ميداني سيدي ربي يسوى لاغ يوكن اني لين مخلف في ذوذن وياض خاطر سيدي ربي يقرانا دي ثبرات بطرس تمزواروث حريش والسين تصدرت في 6 ارمي تصدرت في 12 يقرا دو سيدي ربي vous au contraire vous êtes une race élue un sacerdoce royal une nation sainte un peuple acquis afin que vous annonciez les vertus de celui qui vous a appelé des ténèbres à son admirable lumière. Verset 10. Vous qui autrefois n'étiez pas un peuple et qui maintenant êtes le peuple de Dieu, vous qui n'aviez pas obtenu miséricorde et qui maintenant avez obtenu miséricorde. Verset 11. Bien-aimés, je vous exhorte comme étrangers et voyageurs sur terre à vous abstenir des convoitises charnelles qui font la guerre à l'âme. Verset 12. Ayez au milieu des païens une bonne conduite afin que là, même où ils vous calomnient, comme si vous étiez des malfaiteurs, ils remarquent vos bonnes œuvres et glorifient Dieu au jour où il les visitera. يقرا دخونوين ذي ذوذ يكسوا اختارن ذي مقدسن ذي الجنس تي مقدس ذي ذوذ يدي تسوا حارون يوكن تبشرهم الصفات نسيدي ربي وين كيني ودي سول نسي طلام غير ثفاثينس لان ثلام ماشي ذاك ذوذ ايمانا ثوال مثورا ذاك ذوذ ثلام وثسامرا الرحمن معنا ثورا تصور حمم إنك لاغني تفند الرحمن ستورا إنك كونوين أي معزوزن أكون سجهدا ذي مسبريد اللي كان ذي القاياكي يبود في اللون نغيلاق في اللون نحبسث يوكلين الشهوات من الجسام يخدمن الجيرة يثدرثنا نروح إنك السوث ذي ثلمست ان يجذوذن نيمذن ونسيناران عربي ثكلين يلهن يوكن اسمكن رارضن اكون سواذن الدينين في اللون اين نديرين السنين مرا مقلن الشغل نون يفزن اضعظ من مغلال سيدي ربي فاكي اي معزوزن او لي فارسياكي ندنا غرا اكاكي يثبراتاكي نبطرس ذاين يغدي ساكنه فوذ ذاين يغش جهدن سيدي ربي بلا شك يوسد دوك اللي غار ثلاثة سلكماليس معنا سيرا بوين يختارن هذه دو بريد يسوع المسيح يتسمى ذاك ذو ذاكين يفزن ذاك ذو ذاكين يتوخرن غي سيدي ربي فياكين الها اي معزوزن دناوث الخبار ربي يسوى لاد يوكلين ان الحوم ذي القدسينس خطر نتسا ذي مقدس ربي يسوى لاغد ان الحوم ذي ثكلي يصفان خطر لاغني ان تسان يصفان يقارثيد ووال ان سيدي ربي ذي ثفرات ليفيتيك
2026 إنك كيني ذي مقدس سول غاون داغني يوكنا تلحوم داغني داخل القداسة إنو مرة نقول أرو لو فيرسي نفاقين لا دانيير بارتي لو فيرسي 9 إنك ونا كيني إون دي سولن سي طلام غا ارتفاثينس يفزن غا ارتفاثينس يشبحن نلا ذي طلام نلا نغرق ذي طلام نلا نخدم الشغال ولهنا راه نلا نخدم الشغال وصفينا راه معناها ميد نتسول غير يسوع المسيح نتسول دواكني ان نلحو داخل انتفاث دواكني نخدم للشغال يشبحن للشغال يقرزن يشبكني تيد وياكيو وولا نسيد ربي اللي ثفرات افيزيان حريش وس 5 تصدرت في 8 أرمي 11 قد أطرفوا فوزيتي تنابر ثلام ذي طلام إثورا عقل يكون تسافث الحوث على حساب انتفث ذي سيدنا يسوع المسيح خطر الفكية انتفث ذينك يانا له الحق تسيدت نتسولد نكني يلان دارون سيد ربي أن الحوم ذي تفاثقين يسوع المسيح وكن الفكية غير دفك في خلينا ما ندو ذي تفاث ذاني أنا له ذاني أنا الحق وذاني أنا ثيثت نك اكزاميني سيكوي اغريابل سينيور سنقذف مقلث ذا شو يقلها لنا ذا شو يسجي عجفن يسيدنا يسوع المسيح نقول تسكثرا وتسكثرا ذي الشغل نديرين إما أنا السلطنة فلاسنت إما زوزن نتسولد وكن نكنيو ونتكارا ديال الشغل نديرين إما أنا نسلطن فلاسنت ثلا تزمرت نروح يقدسن لهنا نزمر نشرك دارتنا وكذا روح يقدسن نسلطن في الشغل نديرين نلا ذي طلام مثلا أقلا ذي تفاث وقيت سيدنا يسوع المسيح إذا ذاني أول نسيد ربي يقراد يتسولى دي وكني في الشرف أنونسي لي فيرتو أن في الشرف الصفات ولكني يغدي سولن سي طلام غار ثفاث أنا في الشرف الصفات نسيد ربي ذين يفنن أنا اللي ذوي ذاك راهي في الشرن الحملة ذوي ذاك راهي في الشرن الهنا ذوي ذاك راهي في الشرن الفرح ذوي ذاك راهي في الشرن السيرم ليك ذا ساعدي وندي سلسول لهنا خاطر هذه تسمي ذا الميسان سيد ربي مرة نوح ارتفارات نقرا توصل نف بحريش وش 5 22 الصفات لا لي كاليتي لو فروي دو ليسبري قالك سي لامور لا بي لا جوا اكسيتيرا نتسولد أي معزوزين أنا في الشرف الصفات ثقين أنا ثوي ذاك راهي صفرا أنا ثوي ذاك يتنزن ثوي ذاك يدي رسول لهنا ثوي ذاك راهي يوين الفرح عندي ولا شيء يلاق أني ليث ذير جزن نا سيلاوين أرى بشرا الصفات عن سيد ربي وانا ربي نتيجة خلقيت كيف خلقيت يوين 27 ناكي كريا لوم أسون إيماج لما الناس توخلقد على حسب الصفات نسيد ربي هذا نكونين الساقين ذي العهد الجديد إيمين إنسان الروح يقدس دينا إيمين الإيمان النغير سيدي يسوع المسيح الصفات نسيد ربي مالال لانت داخلنا مرة نقول غير دونيتنا مرة نقول أكاكين راه مثلا دي لا سوسيتي لان يمثلا يحملن أكاكين يمثلا وكذا مقارنة وكذا مقارنة لي ستار نعم مزمر غادي لان يا فادي تاع بيذن أكاكين ربي نسن سي دي زيدول تفشيرون الصفات نسن وتقوذنا راه وتشكرنا راه وتستحينا راه لان دي زيكزومبل انا ويلا هذا كي باغ اكزومبل يحملن كاين لي كرون جوراكي اما ميسي اما رونالدو هذا لاعب تسونا من هني تقرشنا من هني تكوافينا من هني المانس تفشرون الصفات نوركزاكي نعطمطو ثاكي ايا ناول تستحين ايا ناول تقوذن ايا ناول تشكرون ذا شو راه ديريني الكونيو راه تعبيذن سيدنا يسوع المسيح يقول نضار بيدرن يقول نضار بي نزمر يقول دوني يفزن فايدو كيلان ولتستحيا راه ولتقوى راه أتفشرض الصفات نسيدينك إليك أمنتا ديو إطامور إليك ذوين
راه يوين الحمله عندها راه تدوض إلي كذوين راه دي سرس لهنا إلي كذوين راه يوين الفرح إلي كذوين راه يمدن السيرم السكران عندها راه تقيمض نا عندها راه تعديض كملوا سيدي ربي دي فراتاكين بيير لو فيرسي 10 انك فو كي اوترفوا نيتي با ان بوبل نكون ماشي داك دود الساكين وان تسمى داك دود سيدي ربي نلا ونتصور حمارا اما نثورا نتصور حام غني ذي يسوع سيدنا يسوع المسيح لو فيرسي 11 انك هي معزوزا اكون شجهدا اقليكن امي فرانيين ذي القايقين ذي مسفريدن سور لا تير انك حبسث الشهوات يوكلين يخدمن من غير يثدرثنا مع الروح ما نس مردني غدا مسفريد نعض فراني او يفان ادنا وش الخلاص وانشتاقين اتصاطس يخطرنا ان دار تعديض يلها تسجد اركضينك يلها تسجد لي زومبرانتينك سفنت زديث ازكا ولا شواكي سوادن ازكا ولا شوين ردينين فلاك يروال نغير الهضره On a arbité de 41, 5, 2, 5, 20, et vous êtes des ambassadeurs de Christ. ذي مشجعا نسيدي ربي ذي القايقين السلام ذي شو يقلا كان ان امباسادور دان بيي ذي ثمور طبرانيث يتمثل القوانينك انتمور ثنينس كان ذانين كونين ثنكونين كان النار ذي جنوان ايقلا سي العضيله ديال المسيح النوح نوغال رومو كان النوح انا لي كيسينوان دونك ذي القايقين ذي مسفري كان معنا نلا ذاكين يوكن ادنا مثي سجل ذا نينوان يوكن ادنا مثل يسوع المسيح سي الشغال النار يلهان سي الشغال النار يقرزن سي الشغال النار يفزن يوكن امغلال سيدي ربي هذه تسواعظم فاقين يلق يبد في الغاية مثلا يبد في اللاغ اي معزوزن اثي معزوزن انا حذرت غاف ثكلينا انا حذرت في الوقت ثاقين راني ديرت ثاقين ذي القايقين انا نخدمت المجهود يوكني نمثلث سيدي ربي ذي القايقين سي الشغال يقرزن سي الحضور يقرزن ستيكلينا يصفان يوكن ادنا ربح يوكن ادنا ربح تروحين يوكن عني الدوت غا رينوان لن يمثلا اطاسن يمثلا الساقي اسم سنيوران ذو مزروي لان مارتن لوتار ذويا ذو كلي اطاس يقلان اما اسم سنيوران ذاك تكتفت مزرويه فاشو يخاطر جند لاثار نينسن ارساقي بوسان مازاليف اهضرا في اللاسي مثلا ذين يلهان ذين يفزن اما ذا الفغيون اين رد نجرد فير ادهضرا مثلا في الله اين يفزن هاد نج ان بون اكزومبل يقد نجي اون انفلونس بوزيتيف يوذاك راه يسلن فلانا خاصنو لي غادي نوان مي وذاك راه يهضرن فلا سوا السنين سيدت يا شمس سيديس ذي القايقين فاكي جوزك زرت اي معزوزن يوكن اني ليث ذوي ذاك راه مثلا سيدي ربي ذي القايقين وانا ربي ذي مطان 11 وس 5 تصدرت سي 13 216 ذي انتظران باش ودي قاري نكون وين ذي الملح ندونيث نكون وين تفاث ندونيث ثفاث تخدم الرول الملح يخدم الرول ما الا المسيح يفكي نغد التصويره ياكي نتمشى فيه الملح نتمشى فيه غير ثفاث لما ناس يبود في اللاغ نخدم الرولاكي نلاف الرولاكي تاكي الملح لما ناس اني اللي ذوي ذاك راه يرن الفنان يثو ذرثي ونموت روح لان مثلا باردين لو غو دو فيفر ديال القاياكي ما الا نكوني تسمى ذا الملح يبود في اللاغ نكوني السنر ثوذر ثيزنت ثوذر ثنسن سوا شو الصفة تاكي نسيد ربي يقول عندنا مثلا نتوليد مثلا نسمح حسن مثلا نسارو ماركين السنن تفقد من الفراق ذوين نديرين ذوين الهان مثلا الناس قاسيتي قلت ايان الغاشين فشلن الغاشين فاشو خطر تما قال سوا غين نديري ذوك ثلثن ما الا نكوني نبوتس الاخبار السنيلين ذا البركه السن اللي تسافت يوكن الولي السنين ذا الملح يوكن غتسون الفنه يثودر فنسن وانا ربي دي افيزيان يقرانا خيد افيزيان توجور الشابيتر 15 سي 15 امي 17 انك حذرث غاف ثيكلين ون الحثران امي مهفال بمعنى اليف امي وكيسن انك حرزث الوقت
يخطروا السناكين غير الوقتاكين ذيريث إنا كفاشون وتيرا من نون وكنت أنا راه ثمسلت إما أنا فهمت ذا شو إذا لفغين نسيد نون أنا حذر في تكلينا أنا الحوث المكيسن ماشي أمي مافال يقاني لي ذي مثلا يمثلن عربين ذي القايقين أنا حارجت الوقت والسنة تزلن والسنة نقولا ذي ريثن ذا غني هذا وصل الأخبار أي ما أول تما ثانك ثمسلت ثانك ثمسلت وترى ما نيشوك ثانا ثمسلت tu es responsable أفتو ذاتينيك ذي القايقين يوكن أدم مثلث سيدي ربي ذي القايقين ne soyez pas inconsidérés. Ne soyez pas inconsidérés, mais comprenez quelle est la volonté de Dieu. دخل انتو ذرتينيش أيما عزوزن يلهان أدنى ويث الأخبار ثلان الخلاف جر وين أنسينا راه سيدي ربي أما اللي فغين يكوني يفيف أن جث درتنا أد تسوى ذكر سيدا خلصت الزمرت نروح يقدسن يوكن المثل سيدي ربي ذي القايقين يوكن أد نفكت الفناء إلى سوسيتي ذي القايقين يوكن أني اللي تتسافث إي مثلا ذي القايقين يوكن أني اللي في السباق يسنا غير يستخدم سيدي ربي التاويل إي مثلا التشركن إي مثلا الدرنون غير في ذا سيدي ربي ذواكي يتمثل الشغل نكون القايقين وطونك اوني دي امباسادور دي مشيعا سيدي ربي ذي القايقين فاكي كما جو تونكوراج اول تما وكنا فريمون دنا وصل الخبر واش تاقي وإلا قلنا في من وقت أنا تمثلت إما أنا يبود فلا أني اللي تذوذك أردني مثلا عربين ذي القايقين سيسم يسوع المسيح كنا دار نزلف أمين سيدي ربي يا حنين يا مغلال سيدي ربي ذي لعنتك كبار ربي يا ونغ أبا ربي وكنا اللي ذوذك على كي مثلا ذي القايقين أبا ربي ذوذك على بشرن الصفاتين يا مغلال ذوذك على ذي الحيلات اللي يفزن سيدي ربي يجري يفسنك أبا ربي وكنا اللي السباغ للسلاك سيدي ربي نطروحين أبا ربي السكيران أنا وين تسين سيدي ربي أكاكين غادي دورنا ردنا مقال ذي ثلاثنا أبا ربي ذي قسم للمسيحي يا مغلال آمين أبا ربي آمين.